اثنين حناكل، اثنين حنطلع، اثنين حموت، اثنين حتنطر، اثنين حنروح. ترجع الواقع بيتهم بالطينية، بيتهم بالطينية. لا، هي هاي المصيبة. يعني انت مجنسة معربة، انت معربيك، يعني عربوك وحطوش بالطينية. الطينية يعني في الطينية، الطينية يعني ما اريد امدحها. يعني شوفوا الطينية ما يقولون حا، تفتهمين الموضوع دي انه الحاء هاي. لا، شنو وضعيتك؟ طبيتي جامعة، صرت perfect، صرتي شنو ايش صارت؟ يعني زربة كبيرة قامت تلبقني بالحا، اللغة تغيرت، اللسان العوج، الفك السفلي نزل جوا، امور صدت فوق، امور صعدت، امور طلعت، امور نزلت، تنورة خرطت، تغيير سيكولوجي، يعني تغيرت. اي change the life، change the خلقه، change the لغه، كل وفاء علمتها زهرة. bye.